السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مروة سليمان من قناة تكنولوجيا المعلومات. النهاردة هنتكلم عن ازاي ننزل جوجل اناليتكس على الووردبريس ويب سايت. وليه اخترنا الووردبريس ويب سايت؟ لان دايما الووردبريس ناس كتير بتستخدمه في عمل المواقع، وعلشان هو يعتبر من اسهل المنصات اللي انت ممكن تعمل عليها ويب سايت. زائد التعامل معاه سهل جدا، البلاجنز والتولز الخاصة بيه التعامل معاها في منتهى السهولة. طيب ايه فايدة ان احنا نضيف الجوجل اناليتكس للووردبريس ويب سايت اللي احنا هنتكلم الموضوع اللي هنتكلم عنه النهارده؟ لو انت عندك جوجل اناليتكس على الويب سايت ده هيساعدك كتير جدا ان انت تقدر تعرف ايه الارتيكلز او ايه المقالات او المواضيع اللي موجودة على الويب سايت اللي ممكن لقت على استحسان او اعجاب ناس كتير جدا. ناس كتير دخلت وناس كتير حصل انتر او تفاعل عليها. تقدر تعرف يا ترى الناس دي جايه لك منين بالظبط، يعني الكونتري اللي جاي منها الاشخاص دول جايين منين. بيساعدك اكتر بمعنى اصح ان انت توبتمايز الكونتنت بتاعك، ان انت تشوف ايه الكونتنت اللي لقى نوع من انواع الاعجاب لدى الاشخاص وبدا يبقى فيه عليه ترافيك كتير او فيه فيوز كتير قوي، حقق مشاهدات عاليه قوي، وتقدر ان انت تركز على الكونتنت ده. فبالتالي تقدر تعرف يعني مين زار الويب سايت بتاعك، ايه الارتيكلز اللي نالت على الاعجاب، وكمان تقدر تعرف ازاي الناس تفاعلت مع البوستس دي، او ازاي بتتعامل او بتديل مع الويب سايت بتاعك. طيب اول حاجه لازم يكون عندك حساب على جوجل اناليتكس. وان انت تخش تعمل حساب على جوجل اناليتكس سهل جدا. هو طبعا انت هتخش من جوجل في السيرش تكتب جوجل اناليتكس. جوجل اناليتكس، او لو عايز تكتب اليو ار ال فهيبقى analytics.google.com/analytics/web. افضل ان انت تعمل سيرش وما تشغلش بالك ان انت تكتب اليو ار ال اصلا. انا اوريدي الحساب اللي انا النهارده من خلاله هضيف جوجل اناليتكس على الويب سايت الخاص بيا. انا اوريدي عامله اكونت على جوجل اناليتكس. جوجل اناليتكس ان انت لاول مره لو بتعمل اكونت فبتروح تعمل حاجه اسمها ساين اب. بتبتدي ان انت تخش، بتبتدي ان انت هيطلب منك الاكونت نيم، هيطلب منك الويب سايت نيم اسم الويب سايت بتاعك، هيطلب منك اليو ار ال اوف ويب سايت، هتحط اليو ار ال بتاعك. بعد كده الكاتيجوري، يعني الويب سايت بتاعك ده يا ترى بيشتغل في انه كاتيجوري، هل في مجال الهيلث، هل في مجال الانترتينمنت، هل في مجال النيوز. يعني انت بتختار الكاتيجوري الخاص بالموقع بتاعك. بعد كده هو بتقول له جيت تراكنج اي دي عشان تحصل على التراكنج اي دي اللي انت هتاخده هتحطه عندك في الووردبريس ويب سايت. وده اللي احنا هنعرفه دلوقتي. انا اوريدي، لو انت اوريدي عامل حساب على الجوجل اناليتكس ودوت الداشبورد الخاص بالجوجل اناليتكس، انت اللي على التراكنج اي دي بتاعك عشان تاخد الاي دي ده وتحطه في الووردبريس، وتقدر ان انت تقدر ان انت تتراك الداتا بتاعتك من خلال الويب سايت بتاعك. في طريقتين تقدر من خلالهم تعمل تراكنج للداتا بتاعتك وتقدر ان انت تحصل على معلومات وافية ليك. الطريقة الأولى ان انا هنزل البلاجن ده من الووردبريس. والطريقة التانية برضو ان هنزل البلاجن من الووردبريس، بس انا هاخد التراكنج اي دي من الجوجل اناليتكس واحطه عندي في الجزء الخاص بالهيدر والفوتر. هنعرف الكلام ده دلوقتي مع بعض. اول حاجه انا هروح اعمل اكونت على الجوجل اناليتكس. خلاص احنا عملنا الاكونت بتاعنا واتفقنا. طريقه سهله جدا، هتتبع البروسيديرز وهتبقى في منتهى السهوله. بعد كده انا بروح للويب سايت بتاعي، بروح للداشبورد. يعني انت بتخش بيه اليوزر نيم والباسورد بتاعك، فبتروح على الموقع بتاعك سلاش ووردبريس شارت ادمن سلاش اندكس. انت كده بتكون واقف في الداشبورد الخاصه بالووردبريس ويب سايت بتاعك. بعد كده بتروح لحاجه اسمها اضافات. لو انت عندك الموقع بتاعك، انا عشان المحتوى بتاعه عربي فبالتالي انا عندي الداشبورد بتاعي بالعربي. لو انا حولته لانجلش هبص الاقي بدل الاضافات في حاجه اسمها بلجن. بروح ادوس اضافه جديده. بعد ما اروح اضيف اضافه جديده بروح هنا في البحث في الاضافات، بدور على اضافه اسمها مونستر انسايتس. اضافه مونستر انسايتس لان انا كنت برضو مفعلاها وعملت لها دي اكتيفيشن عشان تشوفوها.
فهي هنا هتبقى جوجل اناليتكس فور ووردبريس باي مونستر انسايتس. هنا هيكون في لاول مره كلمه انستول، فبتعمل انستول وبعد كده هو بتعمل حاجه اسمها تفعيل، يعني بيحصل انستول وبعدين بتدوس على تفعيل، بتبتدي تفعل الاضافه بتاعتك. اول ما بتبتدي تفعل الاضافه بتاعتك بتروح لل اوريدي هي متفعله، خلاص كده هي متفعله عندك، اللي هي جوجل اناليتكس هي كده اوريدي متفعله. هتدوس على السيتنج، بيظهر لك سيتنج خاص بالجوجل اناليتكس. انا لو رحت للانسايتس بتروح ان هو تدوس على اوثنتيكيشن، بيظهر لك بعد جوجل اناليتكس هنا علشان اوريدي انا كنت مفعلاها واوريدي دلوقتي عملت لها وقفتها علشان تشوفوها بتيجي منين. بيطلب منك انك انت تتيح للاضافه دي انها تخش على الووردبريس اكونت، بتخش على الجوجل اناليتكس بتاعك، وبعد كده بتقوم داخل واخد كود. الكود ده بتاخده بتحطه في مكان معين هو هيقول لك عليه، يبقى انت كده بتحط الكود بتاعك جوه الاضافه بتاعتك، فالاضافه دي بتقدر تتتبع الداتا بتاعتك. بعد الاضافه دي ما هتبقى موجوده عندك. الطريقه بتاعتها سهله زي ما احنا قلنا، يعني هنا مش هتبان معايا البروسيديرز، بس الموضوع في منتهى البساطه ان اول ما هيحصل تفعيل هتبتدي ان انت تخطو خطوات معينه من خلالها تحصل على الكود، وهتبتدي تحطه في مربع خاص بالمونستر انسايتس، وبالتالي هتبص تلاقي الاضافه بقت موجوده عندك. بعد كده بتخش على الانسايتس بتاعه الداشبورد، هتبص تلاقي كل الداتا الخاصة بالموقع بتاعك بدأت تبقى موجودة عندك على الإضافة دي. يعني الإضافة دي ساعدت على إن الداتا كلها الخاصة بالموقع بتاعك كأنك نقلت الجوجل أناليتكس جوه الموقع بتاعك. هتبص تلاقي كل الفيوهات، هتبص أدي المقالات اللي موجودة كل الموقع وكام فيو. هتقدر تعرف كمان الترافيك سورس بتاعك جالك منين، فبالتالي الجوجل هيقول لك قد ايه الفيوز بتاعته، الفيسبوك، الياهو، البنج، الايمجز، اليوتيوب، الايمجز خاصه بياهو، كل ده الترافيك سورس بتاعك على الموقع بتاعك. بعد كده هيقول لك الكونتريز بتاعتك، الدول اللي جاي منها الترافيك سورس. فمصر اول حاجه، بعد كده اذربيجان، بعد كده يونايتد ستيتس، بعد كده سعودي ارابيا، وهكذا. فبتقدر تعرف اكتر الكونتنت بتاعك مين مهتم بيه. اوكي، بتبتدي تركز اكتر في المنطقه دي. لو انت عايز تعمل اوبتمايزيشن بشكل اكبر لدوله معينه تقدر تعمل اوبتمايزيشن، وبالتالي بتقدر تحصل على الداتا بتاعتك بالشكل اللي انت شايفه. هل في بلجنز تانية انا ممكن اضيفها؟ هوريك بلجنز تانية ممكن اضيفها، دي انا ما ضفتهاش قبل كده، وهقول لك ليه انا بفضل المونستر انسايتس اكتر من اي بلجن تانية ممكن تستخدمها. فممكن لو رحت لاضافات وعملت اضافه جديده، بعد إضافة جديدة بتيجي هنا تكتب insert header and footer. insert header and footer، فبيتم اهو هنا هنشوف بقى ازاي ممكن نعمل انستوليشن للبلجن دي، لان انا اوريدي منزله المونستر. انت بتروح تعمل insert headers and footer، ده نوع من انواع الاضافات الاخرى اللي انا ممكن استخدمها عشان اقدر ان انا اضيف الجوجل اناليتكس لموقعي على الووردبريس. فبعمل التنصيب الان بالمنظر ده كده. بعد ما اقول له التنصيب الان ببتدي اعمل تفعيل، وبعد ما اعمل تفعيل ببتدي اروح للبلجن بتاعتي، هقول له كليك هير. اول ما هقول له كليك هير هيديني الجزء بتاع الهيدر في الموقع والجزء بتاع الفوتر اقدر احط فيه التراكنج اي دي بتاعي. طب اجيب التراكنج اي دي بتاعي من جوجل اناليتكس ازاي عشان احطه في الهيدر او الفوتر؟ انا لما قلت لكم احنا هنروح نعمل اكونت على الجوجل اناليتكس، بتروح في حاجه اسمها التراكنج اي دي، في حاجه اسمها التراكنج اي دي. طب انا التراكنج اي دي بتاعي انا اوريدي هنا خلاص انا ضفت الموقع بتاعي على جوجل اناليتكس وعايزه التراكنج اي دي. اجيب التراكنج اي دي بتاعي منين؟ هنشوف مع بعض هنجيب منين التراكنج اي دي. بروح للادمن، ادوس عليه، اعمل كليك عليه،
بعد كده بروح للجزء، في عندي هنا الاكونت وفي عندي هنا البروبرتي، بروح وفي حاجه اسمها الفيو، بروح للبروبرتي وبعد كده بروح لحاجه اسمها تراكنج انفورميشن. بعد تحت تراكنج انفورميشن هلاقي حاجه اسمها تراكنج كود. ادي التراكنج كود بتاعي اهو، ده التراكنج كود بتاعي، باخده كده اعمل له كوبي. بعد ما اعمل له كوبي بروح بالمنظر ده كده، بدوس هنا اهو وابتدي اعمل له بيست. وبعد ما بعمل له بيست بعمل له سيف وسيف. بعد كده هقدر ان انا هنا الكود هيكون موجود عندي في الهيدر او الفوتر بتاع الثيم الخاص بالويب سايت بتاعي، هقدر من خلاله يقدر يتتبع لي كل الداتا الخاصه بالويب سايت بتاعي. طيب ليه انا ما بحبسش استخدام الهيدر اند فوتر وبحبذ اكتر المونستر بلجن؟ الفرق اولا ما بين المونستر انسايتس والهيدر اند فوتر بلجن ان المونستر انسايتس انت بتقدر تشوف الداتا بتاعت الموقع كلها جوه الويب سايت بتاعك، اوكي. لكن في حاله استخدام الهيدر والفوتر احط فيهم الكود بتاع جوجل اناليتكس، انا بضطر ان انا اروح اشوف كل الداتا دي برضو في جوجل اناليتكس. لذلك في حاجه برضو مهمه جدا، ان انت لو غيرت الثيم بتاع الموقع بتاعك هيبقى في مشكله كبيره جدا ان انت هتضطر تحط تاني الكود بتاعك جوه الهيدر اند فوتر بتاع الثيم الجديد، لان انت غيرت الثيم، فبالتالي الهيدر والفوتر اتغير معاهم، فبالتالي الكود كده مش موجود. اوكي طيب اذا كده انا هنا مش عايزه استخدم الانسيرت هيدر اند فوتر لان انا ما بحبش استخدمها. فبالتالي على فكره انت عايز تعمل دي اكتيفيشن لاي بلجن انت نزلتها، ممكن برضو ارجع تاني ابص عليها من الاضافات المنصبه، ارجع كده ابص عليها هل هي موجوده ولا لا. هنا ادي اهو موجوده، انا هعمل لها تعطيل عشان انا مش عايزاها، انا عايزه استخدم المونستر انسايتس، هي افضل حاجه في الاستخدام، وبالتالي انا مش عايزه الانسيرت هيدرز اند فوترز. ممكن كمان لو انت مش عايزها خالص تقدر تحذفها تماما خلاص. اوكي انا عندي بلجن واحده كفايه قوي انها تبقى موجوده عندي، وانت بكده اضفت الجوجل اناليتكس للووردبريس ويب سايت، وبالتالي هتتيح لك حاجات كتير جدا ومميزات كتير جدا. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتم من فيديو النهارده، بشكركم واتمنى ان انتوا لو عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناه وشير ولايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.